بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار أم نجعل الذين آمنوا وعملوا الصالحات كالمفسدين في الأرض أم نجعل المتقين كالفجار كتابا أنزلناه إليك مباركا ليدبروا آياته وليذكر أولو الألباب ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب إذ أريد عليه بالعشي الصافنات الجياد فقال إني حببت حب الخير عن ذكر ربي حتى توارت بالحجاب ردها علي فتفك مسحا بالسوق والأعناق ولقد فتنا سليمان وألقينا على كرسيه جسدا ثم أناب قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب وإنه له عندنا لزلفى وحسن مآب صدق الله